السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا ومتابعينا الكرام عبر قناتكم عبر اليوتيوب مبرين. أحبائنا، من خلال التعليقات تاعكم دومونديتونا الأسرة تاع une place، بصح اليوم trois modèles. الاسئلة تاع une place تاعنا، soit ال coffret ولا ماشي coffret، تلقاهم كامل عند مبني اثاث قليعه. نذكركم احنا متواجدين بالقليعه ولاية تيبازا، وندير لكم خدمة النقل والتركيب حتى للدار. رقم هاتفنا 0662 29 96 58، رقم تلقاو فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايمو، كل ما يتعلق بالاثاث. ولله الحمد راه عندنا soit les salons، les clic-clac، les chambres à coucher، les chambres d'enfants، les dressings تاع مبنيني و les armoires، تلقاوهم عند مبنيني. اليوم vidéo spéciale الاسرة تاع une place. Bien sûr نبداوكم ب le premier modèle تاع les lits une place تاعنا. هذا le modèle اللي راهو معروض في قاع تاع مبنيني في la couleur هذه ال bleu vert، بزاف شابه. هذا le modèle احبتنا، المقاييس تاعو c'est 90 على 190، فيه مخدوم en bois rouge، راهو coffret، والارجل تاعو راهو في ال bois hêtre. هذو الارجل في ال bois hêtre، عندكم le choix de couleurs، soit le marron، soit nature كيما راهو، soit le blanc، soit le noir. كيما قلت لكم، la tête de lit تاعو احبانا راهي capitonnée على شكل مربع. بالنسبة la tête de lit تاعو، المقاييس تاعو 90 على 290، والارتفاع تاع la tête de lit تاعو راهو 1 mètre 10. Bien sûr راهو coffret كيما تبان لكم الان في الفيديو. عندكم des amortisseurs hydrauliques يطلعوا ويهبطوا سرير coffret، خدمة top du top في السرير une place. السعر تاعو 2,900,000، واصل عندكم حتى للدار. بلا ما تنساو حاجة جد مهمه، عندكم le choix couleurs، عندكم gamme كبيرة تاع les couleurs تخيروها، ماشي غير اللي معروضة في قاعة عرض مبنيني. نروح لكم le deuxième modèle، هو ما يسمى le modèle luxe. احبانا، le modèle luxe là في la couleur beige. هذه la couleur هي la couleur demandée بزاف عند les clients تاعنا لسبب وجيه واحد، شنو هو؟ انه la couleur هذه ال beige marron تجي soit fille soit garçon. Par contre هذه la couleur على سبيل المثال spécial enfant، ذكر ماشي بنت. Par contre هذا le beige marron راهو فيه les deux sexes bien sûr. بالنسبة احبانا، هذا le modèle سمينا le modèle luxe. La dimension تاعو ب les accoudoirs كيما راكم تشوفوا فيه 1 متر 15، لكن ال matelas الداخل فيها 90 على 190. La couleur، عندكم le choix de couleurs، bien sûr راهو coffret احبائنا avec des amortisseurs hydrauliques ويهبطوا ويطلعوا السير. شوفوا la finition، الخدمة تتكلم على نفسها بالنسبة l'intérieur تاع le lit وخياطه تاعو. وهنا عندكم ارجل راهم في ال bois hêtre. هذو الارجل تاع ال bois hêtre، le client عنده le choix، يحبهم في ال bois hêtre marron ولا noir ولا blanc ولا nature. كيما كاين des clients يحبوهم plastique incassable، ابعثوا لي في الفايبر ولا الماسنجر ولا الايمو، نبعث لكم اكثر من 20 couleurs راني خادمها في les deux modèles، soit luxe تاع 3 مليون 200 وصلتكم حتى للدار، ولا le modèle simple تاع 2 مليون 900 وصلتكم حتى للدار avec le choix de couleurs. تفضلوا احبائنا نديكوفريو le troisième modèle fixe، ان شاء الله ينال اعجابكم. احبائنا، le troisième modèle كيما يقول لك c'est l'affaire عند مبنيني. اللي يسحق deux lits في le modèle هذا fixe اللي راكم تشوفوا فيه، هذا le modèle fixe، تقدر تقول ما تسحقش matelas، دير له surmatelas برك ورقد. اخي اللي حاب يدير matelas بصحته. هذا le modèle fixe لو مع هذه la couleur بزاف شابه، soit fille soit garçon، حسب الذوق تاعكم. هذا le modèle المقاييس تاعو 90 على 290، capitonné avec 3 boutons من الفوق ومن التحت. لكن الحاجة المهمة في هذا الموديل، تفضل معايا راحين، راكم تشوفوا بلي le socle تاعو كامل راهو في ال bois hêtre. Le socle تاعو، le tour كامل راهو في ال bois hêtre ومرفود على الارض. هذا le modèle كاين زوج حبات منه في la couleur هذه. Vraiment اللي يسحق deux lits fixes 90 على 290، هذه المواصفات كامل en bois hêtre وخدمه top du top، يستقام 3 مليون واحد، يعني deux lits من هذا le modèle 6 ملايين، واصل عندكم حتى للدار. قبل ما نكمل الفيديو، اللي يحب يدير تناسق تاع table de nuit عند مبليني كاين، ما نسيناكمش، يعني ما تقدرش تشري un lit une place وما ديروش une table de nuit معاه. عندنا deux couleurs في table de nuit، la couleur marron blanche، تفضل رحيم، في ال bois hêtre. هذه la couleur blanche في ال bois hêtre اللي فيها deux tiroirs télescopiques، فيها قاعدة زجاجيه في la couleur noire. Vraiment top du top في la couleur blanche، une table de nuit دير مليون في la couleur blanche في ال bois hêtre. تفضل رحيم، شوفوا la deuxième couleur اللي هي la couleur marron. Toujours table de nuit la couleur marron، لكن هذه la couleur marron فيها قاعدة خشبيه، ماشي قاعدة زجاجيه، في la couleur marron avec deux tiroirs télescopiques، والاتر يتكلم على نفسه. سعر table de nuit في la couleur blanche ولا la couleur marron دير مليون، وصلاتكم حتى للدار. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم بالنسبة للاسرة تاع une place، les trois modèles اللي عجبكم، ما تنساوش عندنا trois modèles، درت لكم les prix كامل في الفيديو، وهذو les trois modèles عندكم le choix de couleurs فيهم، وان شاء الله يعجبكم. La prochaine ان شاء الله فيديو اخر. احتراماتنا، ننتظر ارائكم من خلال التعليقات. سلام.